لما جيت على ال MTV شميت ريحه الاكل وشفت هيك ال salad bar. لا جيسيكا، لو من شهر مصورتي لي بس صوره وبعتيها كان ب 1000 دولار جابني على ال MTV. كبر لي صدري بس حكيم، ما بدي حدا يعرف دخيلك. فواقفه انا هيك فجاة ببلش بعمل بصير اعمل هيك اعمل هيك. بس في 2 to 1 اوقات. بس فلت. هيدا حكي. شو بهون شفافك؟ عندك شوارب. يعني معقول تنفخ وين ما كان؟ بتصير من بعدك لمين لمين. ما عرفني، بس تخبركم اخذت الصورة سرقتها سرقه وحطيتها. الثلاثة بعد الاخبار على ال MTV. ما انا لمين.